مرحبا بكم، وياكم اخوكم الصيدلي الممارس ليث الموسوي. راح اتكلم اليوم بحلقه للطلاب او حلقه للمندوبين بشكل خاص، سواء كان مندوب اعلام دوائي او مندوب مبيعات او اي مندوب اخر. من يقول لك الانترفيور او اللي يقابلك يقول لك tell me about yourself، هذا السؤال غالبا ما تنبدأ به اغلب المقابلات، فلذلك الواحد لازم يكون متحضر، يعني مجهز اموره، انه اذا سأل واحد اخبرني عن نفسك سواء بالعربي او انجلش، فلازم انت تحضر امورك. سواء بالانجلش ممكن تسوي فد باراجراف معين انت يعني تحضره مسبقا، او بالعربي تقول له عن نفسك فد امور معينه. زين، اللي يتبادر باذهان كثير من المندوبين يعني غير نقدر نقول المتمكنين، راح يقول له يعني مثل ما انا قابلت اكثر من مندوب يقول لي مثلا واحد من عندهم my name is كذا I live with my mother، اعيش ويا امي وكذا. قلت له وقف مو هيك الموضوع. فالفكرة انه انا ما اريد من عندك هذه المعلومات، ولا اريد من عندك تقول لي اني طالب كذا مرحلة ومتخرج من كذا صيدلي من كذا كلية وكذا، لان انت ما كلهن تذاكرهن بالسي في مالتك، فليش تعيد لي اياهن؟ tell me about yourself. هو بالحقيقة انا ذاكر هذه المسألة، هو عبارة عن يصيحوا له tricky question، يعني سؤال مخادع. شلون هذا؟ شلون راح يخدعك؟ بالحقيقة هو ما يقول لك احكي لي عن نفسك، هو جاي يقول لك احكي لي عن اللي راح تقدمه لشركتي. هذا السؤال هيك جوابه، يعني ما تقول له انه انا اعيش ويا اهلي، لو انا مثلا بيتي من كذا مكان ومتخرج من كذا سنه. الحقيقه اللي يقول لك تعال انطيني المهارات والخبرات اللي انت مكتسبها خلال سنين عملك بالشركات السابقه مثلا، واللي راح تفيدني انا بمجال الاعلام الدوائي او بمجال معين انا جاي اقابلك لاجله. فانت من يقول لك tell me about yourself مثلا تبدا my name is ليث، و أنا عملت مثلا I worked in many companies that make me مثلا fulfill many tasks مثلا، وخلتني إنه أتعرف على عملاء جدد، وعندي فد خبرة ميدانية اللي راح تمكنني إنه أقدر مثلا أطور من العمل، عندي أفكار كثيرة أقدر أطرحها، يعني تقول له إنجليزي أو بالعربي، يعني have many thoughts in order to improve my work or my job in this company. يعني لذلك الواحد إذا قال له مثلا تقول له if I have the right platform I will do this thing، مثلا اذا عندي فد البيئه او المكان الصحيح اقدر اسوي او انجز هيك شغله. فانت راح تقول له الخبرات اللي عندك، مثلا انا عملت بعده شركات اللي مكنتني مثلا اعمل على كثير من اللاينات الباطنيه والنسائيه والمفاصل، وبالتالي انا عندي اكثر من معرفه لاكثر من طبيب. فالفكرة بالتنوع مال العمل ايضا مفيد للشركة ومفيد للشخص اللي جاي يقابلك، وهذا راح يمكنك انه تكون سوبريور او اعلى من اقرانك اللي اجوا او الكانديديتس اللي اجوا قابلوا على هذا الانترفيور او على هذا الجوب اللي عرض لهم. فلذلك من يقول لك tell me about yourself معناها اخبره شكو شغله انه انت راح تقولها او انت راح تسويها، او خبراتك السابقه لاجل تطوير عمل الشركه. ما لي دخل وين ساكن، ما لي دخل شنو اللي عندك من اخوان، ولا اللي دخل بسنه التخرج، لان كل هذين الامور مال التخرج وغيرها مذكور بالسي في، فلا تعيد لي اياه. فاللي يقول لك اخبره عن الامور اللي هو يريدهن وكيفيه تطوير العمل مالته. هذه حلقه مختصره، شكرا لكم وفي امان الله. سووا سبسكرايب للقناه لان ان شاء الله بها مواضيع تفيدكم.